السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دونك أول حاجة غادي نشوفوا QCM 1 et QCM 2 بالنسبة لتنسال فيزيك شيمي 3e année كوليج. دونك غادي نبداو بالكيو سي ام، غادي نحاولوا نجاوبوا عليه. هاد الكيو سي ام فهو مهم بزاف. علاش مهم؟ منو كنعرفوا لي كيسيون دو كور، ومنو كنتذكروا بزاف ديال الحوايج اللي شفناهم في الدرس وكنعرفوا واش فهمنا ولا لا. دونك ان اوتوكار كي رول سور اون اوتوروت اي. دونك عندنا مثلا واحد لوطوموبيل غادي في واحد لوطوروت. دونك واش ايموبيل بارابور على لا تير ولا او موفمون بارابور au chauffeur en mouvement par rapport à la terre. Bien sûr, en mouvement par rapport à la terre. Donc le chauffeur يكون في الداخل ديال الطوموبيل. Donc bien sûr ما غتبانليش الطوموبيل او موفمون، غتبان ليه او روبو. سي بون. دونك بحال مثلا ديك المرايه اللي غتكون حداه، دونك غتبان ليه واش غتبان ليه كتحرك، لا غتبان ليه واقفه. دونك هنا غادي نقولوا باللي راه او روبو بارابور او شوفور، مي بارابور لا تير غتكون او موفمون. ايموبيل كنعنيو بها او روبو يعني في سكون. De l'ensemble des positions successives occupées par un point ou un mouvement est appelé. Donc مثلا عندي واحد لو بوين اللي غتكون في الاول في واحد A0، شويه غتمشي ل A1، شويه A3، شويه ل A4، A5. دونك الا خدينا هاد لي بوزيسيون سكسيسيف اشنو غيعطيوني تراجيكتوار، يعني المسار، يعني منين دازت متقن. دونك هذا شنو هو؟ سي ان تراجيكتوار. دونك هنا عندي تراجيكتوار. Deux personnes se trouvent dans un ascenseur. L'un des deux est en mouvement par rapport à l'autre. Bien sûr là. Donc عندنا في واحد الاسانسور جوج ديال الناس اللي واقفين والاسانسور او موفمون. دونك كل واحد بالنسبه للاخر راه كيبان او روبو، كيبان ليه واقف، ما كيبانليش في حركه. L'un des deux est en mouvement par rapport à l'ascenseur. Bien sûr non. علاش؟ لانه بجوجهم كاينين في الاسانسور. دونك هما والاسانسور كلهم اون موفمون، ولكن بارابور لاش؟ بارابور لواحد البيرسون اللي غيكون خارج من الاسانسور اولا بارابور لا تير. ولكن بالنسبه للاسانسور دونك راه كيبقاو او روبو. لي دو سون اون موفمون بارابور او سول. بيان سور وي. دونك هادي هي اللي صحيحه. دونك هنا باش تعرف واش غيكون او موفمون ولا او روبو بارابور لواحد لوبجي واحد لوطخ اوبجي، خصك تشوف لا ديستانس. الا كانت ديك لا ديستانس بارابور لداك لوبجي كتغير، بيان سور هذاك ا راه او موفمون بارابور ا بي. مي الا بقات لا ديستانس اونتر ا اي بي هي دونك هنا راه ما كتغيرش، وبالتالي راه غادي يكون عندي واحد غيكون او روبو، دونك ايموبيل. لو موفمون دو poignet de la porte est une translation circulaire, rotation ou translation. Bien sûr غادي تكون روتاسيون. علاش؟ لان فاش كنجي كنبغي نحل البواني كنحلو بحال هكا. دونك بيان سور هنا شنو كيوقع؟ ما كيبقاش عندي لا ميم دايريكسيون. دونك باش كنعرف واحد مثلا عندي هذا هو البواني، غنحاول نرسم هنا واحد. دونك هنا غادي ندورو وغيجي لهنا. نحطو بلون اخر. دونك هذا غيدور وغيجي لهنا. دونك هنا اشنو وقع؟ الا خديت مثلا واحد لو بوين ا اي بي، خديت هنا واحد لو بوين ا اي بي، دونك اشنو كيوقع؟ لا دايريكسيون ديال هاد لا دروات هنا لا دايريكسيون اوريزونتال وهنا فيرتيكال. دونك الا ما بقاش عندي لا ميم دايريكسيون ديال هاد لا دروات ا بي، كناخذ جوج نقط من لوبجي ديالي. الا ما بقاش عندهم لا ميم دايريكسيون دونك هنا غتكون عندي روتاسيون. نعطيكم مثال ديال ترانسلاسيون. مثلا غتكون واحد لوبجي داير بحال هكا ا بي وجا لهنا غيبقى بحال ما هكا ا بي. دونك هنا تنشوفوا باللي راه عندي واحد ترانسلاسيون. علاش؟ لان لا دايريكسيون دو ا بي بقات هي ما تغيرش لي لا دايريكسيون. دونك هنا راه عندي ترانسلاسيون. دونك هنا بيان سور غادي تكون rotation. Donc l'unité de la vitesse dans le système international est le mètre par seconde, kilomètre par heure, mètre par heure. La plupart qui roulent le kilomètre par heure. وهذا خطأ فادح. فاش كنهضر في لو سيستيم انترناسيونال
La distance D, la distance يعني المسافة, l'unité ديالها هي le mètre. Et T, le temps, c'est seconde. Donc la vitesse, c'est D sur T égale, باش غادي تكون bien sûr le mètre par seconde. فاش le système international. Donc le mètre par seconde. نمشيو 6. L'expression de la vitesse moyenne est V égale T sur T. V égale T sur T. V égale T fois T. Bien sûr, la vitesse, il y a la distance parcourue sur l'intervalle de temps T. Donc, si la valeur de la vitesse augmente au cours du mouvement, donc augmente, le mouvement est accéléré, retardé, uniforme. Bien sûr, il est accéléré. Accéléré, il y a متسارع. Retardé, متباطئ. Uniforme, غيكون ثابت. دونك بالتالي هنا اكسيليري غيكون جاي واحد الحركه اللي هي واحد الموفمون اكسيليري, حركه متسارعه. لو طون دو رياكسيون لور دان اري دان موبيل ديبون دو ليتا. يعني هنا فاش كنهضروا لو طون دو رياكسيون, مثلا عندي واحد السائق, واحد لو كوندكتور غادي شويه وهي تخرج ليه شي حاجه قدامه. دونك تما ما بين ديك اللحظه فاش شاف مثلا هذاك الجسم اللي خرج ليه قدامه وما بين اللحظه فاش غيحبس الفران, اش ممكن نسميوه لو طون دو رياكسيون. يعني هنا دو لا روت واش تتعلق بالحاله ديال الطريق او لا بلي بنو عرفتو, ولا الكوندكتور اللي هو السائق. بيان سور يكون الكوندكتور يعني هو اللي كتعلق به.